تحية عندنا وتحية خاصة اسمها سلام. في الروايات الخاصة أكو تحية الإسلام السلام. السلام مو إلا باللغة العربية، السلام بكل لغة. مثلا إذا في لغة قال كلمة في تلك اللغة تعطي معنى سلام، هذا يصير سلام، لأنه تحية الإسلام السلام. السلام موضوع، تحية الإسلام باعتبار أنه تقديم المتأخر يفيد الحصر، يعني تحية الإسلام السلام، السلام مبتدأ مؤخر وتحية الإسلام خبر مقدم، يعني منحصر. تحية الإسلام في السلام. أما عود هذا السلام هذا الموضوع من العرف ناخذه، يعني شنو؟ يعني هذه التحية الخاصة اللي بالعربية تقال سلام عليكم. إذا في لغة أخرى فهذا اللفظ قال حيا بتحية في لغة غير العربية اللي بمعنى سلام، مقتضى القاعدة أنه يجب الرد.